السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ هانيين؟ جيت حتى اللقطة الاخيره. ناري، هادي راه باغا تضرب هادي. كحزو كحزو من حداها. فين اللي ضرباتك دابا؟ هادي. ايوا صافي، دابا شطبتي، راه نكمل عليك انا هادشي. شدي انت هاد التليفون. انا ديك الشطابه، راه الشطابه نجمع فيها، راه الشطابه. ايوا يا سيدي، غادي نجمعو. بسم الله، هذه هي الباله باش غادي نجمعو. ماما، بغيت. ان شاء الله. ها هو. تعرفوني راني معلمه. حاشاكم. وقيلا هادي عمرات ياك؟ اه عمرات، قلت شوية باقي. تزيدي شي شويه. ها. صافي، غير هادشي اللي بقى لي. هكذا دواليك. علاش كنكسو لهم؟ باش البقر يلقى، خصو يلقى راحته. صافي، نخلي هنا، سمعتوني؟ خصو يلقى راحته فين يرتاح. دابا هادشي كنشطبوه باش ما يبقاش الوسخ. ها هما دابا راه كياكلوا هنايا، نوريكم فين كياكلوا. كيديروا لهم التبن هنايا في هاد البلاصة كياكلوا. كلوا غير بشوية عليكم هانتوما، تبارك الله، كما تشوفوا هنايا كياكلوا. وهاد البلاصة حتى هي هاد الجهه. شادو شحال صغيوره هادي، فنيونه. اش ما كضربش هادي؟ هادو ما كضربش هادي. ما تخافيش، ما تخافيش، ما تخافيش، ما تخافيش. هادي حتى هي شحال صغيوره، زوين. اش اش، ما تخافش، ما تخافش. امي، انا خفت براسي. هاد اش اش، ما تخافش. خايفين، ما قادينش. وهذه دعاء مشات غترمي البرويطه اللي فيها الوسخ. صافي، غادي نهبطو. ها ندى، يحيى رصا شاور ميو الاسماء اللي غادي يخرجوهم على برا وغادي يرميوهم. واحد الجو، واحد الهواء غزال هنايا. كما كتشوفوا ليه، شوفوا الهواء والطبيعة شحال زوينة. شوفوا مسكينه هاد الكليب جاه الجوع. هاي هاي، انا غنعطيك تاكل، ما تصدعناش. بشوية بشوية عليك، بشوية عليك، بشوية عليك. امي، ولا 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 ولا، ما بغاش يرسى، جا الجوع. ارسى ارسى ارسى، ما تخافش، ما تخاف. شو مسكين جا الجوع. كل كل، غير بشوية عليك. هذا غير الخبز. خبز واللبن. واللبن. كل غير بشوية عليك، مسكين جا الجوع بزاف. شو مسكين، كلي بشوية. ها. يموت راس. شوفوا سبحان الله. صافي، تمشي ماما. ها الحمير عاوتاني. نمشيو، تعطيهم تا هما؟ كياكلوا. كياكلوا. يلا كل بصحتك وراحتك. الغدا هادو الوراق ديال الزيتون كيديروهم باش كيطيبوا الخبز، كيحيدوهم هكذا وكيديروهم في الفران كيطيبوا بهم الخبز. ها نتوما نمشيو نشوفوا الحماره ديالنا مسكينه. هذا الدحيش ديالنا مسكين. ماما هذا دحيش. شوفوا شوفوا شحال. شوفوا الدجاجة هي ولادها. هذه البردعه اللي كنديروا فوق الحماره، كديروا فوق الحماره باش ما عرف مع الدور واش كيبان ليا شي حاجة ولا لا. ها هي شوفوا الدجاجة، شوفوا وليداتها شحال صغيورين. الله الله. صافي حامله واقيلا ياك. شوفوا هذا الكتكوت الصغير، شوف هادو وليداتها الصغيورين. وهذا الفران راه بناوه، كنت غنطيح. هذا الفران عاد بناوه ماشي بزاف باش بناوه، هو فاش كيطيبوا الخبز كيجي غزال. المرة الاولى كان في هاد الجهة هادي، ودابا راه قلبوه لهاد الجهة. داك الزيتون اللي شفتوه قبيلات هما باش كيطيبوه، كيرميوه في الفران كيشعلوا فيه العافية صافي كيطيبوا به الخبز. وهذه القصديره ديال الخبز جا غرف خطيت ان شاء الله. هذه هي القصديره فاش كيطيبوا الخبز. ماما ديك البلاصة اللي كانوا كيديروا فيها الملوي ما بقاتش، حيدتوها. ولينا تقدمنا. تقدمتوا يا اختي يا اختي يا اختي، ما يقد عليكم بحال. تبارك الله. انا العنب شوفوا قداش داير، شوفوا الطبيعة كيفاش دايرة، اجواء واعرة. شوف شوف شوفوا الطبيعة كيفاش دايرة، شوفوا الخضوريه والطبيعة تبارك الله ما شاء الله. هذا العنب خلاص ما بقاش ولا قصاح. ها انتم شي كي ولا، شوفوا ولا العنب قاصحة. ها هو شو كي ولا. وشكرا لكم، لله يخطيكم، مع السلامة، تبقاو على خير، مع السلامة.